مساء الخير عليكم جميعا. أنا النهاردة كنت في مصر الجديدة وقلت أجرب مطعم حلو كده اسمه أنكل زيزو. ده طبعا أنا كنت لسه داخل بصور اليافطة بتاعته. المطعم ده عبارة عن مشويات. تمام. في كفتة وبرجر وطرب وحواوشي وفراخ مشوية ورز وشرب. هسيب لكم المنيو. تمام. المكان جميل جدا. طبعا دوت بقى الأوردر لما جالي أنا كنت طالب أنا وزميلي ربع كفتة ب35 جنيه، مع كل ربع مع سلطة وتونة. تمام. ومع 5 تلاجة أبيض زي ما انتم شايفين كده. هفتح لكم دلوقتي الأوردر تشوفوا معايا. هو عبارة عن 5 صوابع كفتة. يعني هو الباكنج بتاعه مش أحسن حاجة، يعني مش ألطف حاجة، بس يعني شغال بالنسبة لسعره والموقعه، مش بطال. تمام. ده طبعا بفتح الطبق والكفتة لقيتها بصراحة شكلها حلو، ريحتها جميلة. الحجم بتاعها مش بطال. هم 5 صوابع. تمام. آه، طبعا بفتح السلطة وبفتح الطحينة علشان أجربها بقى مع الطحينة وكده. والله هو الباكن زي ما قلت لكم هو مش احسن حاجة، ولكن مش وحش. الطحينة كانت طعمها حلو، يعني اللي هو الاقتصادية مش الواو اوي يعني. تمام. وده طبعا قلت اما اجرب بقى سندوتش الكفتة مع العيش كده بالطحينة. هو بصراحة تيستو حلو، يعني طعمه حلو، بس المشكلة ان هو مشبعناش. لان العيش طبعا ابيض، فالعيش الابيض ده بيجوع مش بيشبع. يعني هو طبعا صاحبي كان بيقول لي حط الطحينة كده طبعا ما عرفناش نجيب معلقة. أنا آسف جدا إن أنا ما عرفتش، يعني ما اتحركت أقول لهم على معلقة وكده يعني. المهم يعني قلت أما أجرب كده. تمام. هو كان تيست حلو أوي فيها. أهو. جميل.